مات مسكين، مالو؟ قال لك كلا شي حاجة متسممه وهو يموت. ردوا بالكم من الخضر والفواكه اللي كتشريو في السوق. كما كتشوفوا معايا هذه راه افعى وسط الفيرما، عطات فهاد مطيشه هادي وغادي تجي في السوق مع الخضروات والفواكه، وغادي تقداها انت او لا انت، وتقدر غير تغسلها وتاكلها، وهي راه déjà عاضه فيها افعى مسمومة والسم ديالها كاينه فيها. منين غادي تجي انت ولا انت غادي تاكلها الله يرحمك، وغادي تموت تسمم عادي وما غاديش تعرف حتى علاش مت. داكشي علاش غادي نقول لكم ردوا بالكم وقلبوا الفواكه ديالكم والخضروات، الا لقيتوا فيهم غير تقبه صغيرة بحال هذا الشكل هادي ردوا السلعة لمواليها وعاودوا اختاروا سلعه تكون نقية. ونصيحة للناس اللي عندهم ال ferme، يحاولوا ما يخلوش هذا ال problème يوقع، يحاولوا يديروا الدواء لهاد الحشرات باش ما نوصلوش لهذا المشكل اللي كاينين فيه حاليا دابا، اللي بزاف ديال الناس كيموتوا بالتسمم وما كيعرفوش حتى علاش ماتوا، وهذا هو اول سبب علاش كيموتوا الناس بالتسمم. حتى لهنا غادي نقول لكم ردوا بالكم الا بغيتي تشروا الخضروات ديالكم، واستافدوا من هذه المعلومة وفيدوا بها الناس اللي عزاز عليكم وكتبغيو ليهم الخير، يردوا بالهم. اي قبل ما يشروا الخضرة ديالهم الا كانت فيها شي تقبه بحال هكا غير ارميوها ويعرفوا بان déjà كانت عضه فيها شي افعى مسمومة. ونتلاقاو ان شاء الله في معلومة جديدة في الفيديو الجاي. والسلام عليكم.